مساء الخير صديقاتي، ان شاء الله يلحقكم هذا الفيديو وانتم بكل صحة وخير وعافية. شكون فينا اللي ما يحبش القهوة، surtout كي تكون في كارها الله الله بالرغوة تاعها. اليوم على هذا خممت ندير معكم review على la machine تاعي Bosch de Tassimo. صح هي عندي مدة ملي شريتها، هي اصلا الموديل ماهوش جديد، mais كي شفت شوية الناس تهضر عليها وضيع صيتها شوية في مواقع التواصل الاجتماعي، خممت هاكا ندير معكم هذا ال review البسيط. l'essentiel هذه la boîte تاعها بقيت محتفظة بها، قلت en cas où تسمى العبد ينقل من دارو ولا حاجة نبقى محافظة عليها باه ما تفسدليش. هادو les carnets تاعها فيهم ال guide d'utilisation et tout، فيها كل المعلومات الخاصة بالجهاز، وهذا ال voucher تاعها. l'essentiel نبداو دركا نشوفوا la machine تاعنا كيفاش تمشي، وش هما العيوب تاعها، وش هما المزايا تاعها. bon حبيباتي، ها هي كي ليك la machine تاعنا. هنايا راح نستعرض لكم la machine تاعنا اللي هي كما قلنا اسمها Bosch Tassimo. هنايا هذا زر التشغيل، عندها هذا support تنزل في القهوة، كي تقطر في القهوة تقدري تنحيه وتغسليه عليه القهوة هكذا. وعندنا هنايا هذا تحطي فيه الماء، نحط فيه الماء. bon هنايا الماء. وكيما قلت لكم هادو كيما ايوا machine من les machines à café لازم راه عندها des filtres وعندها لداخل، يعني لازم ديما تكون نظيفة لداخل وتصفيها. على هذه حطوا لها هاد ال jeton l'oranger de temps en temps. اولا كي تشريها جديدة او الاستعمال لازم تفلتري الماء كيما هكا، وحتى بعد الاستعمال ساعة على ساعة ديما لازم نعقبوش نحطو هذا ال jeton باه نديرو عملية تصفية للماكينة من داخل باش تنحي منها اي شوائب واي رواسب لداخل، surtout تاع القهوة. Toujours ننبه وننبه بلي الماء لازم يكون معدني 100%، ما سعيدة ولا l'essentiel، ولا تغلي الماء وتصفية. Faites attention انكم تستعملوا الماء تاع الحنفية، لانه هكا الماشينه تاعكم ما راحش تعيش طويلا. هكذا هنايا راني صفيت les filtres تاعي tellement يعني عندي بزاف ما صفيتهاش. نعاود نسيح هذاك الماء. والله الماء هذا كي تعود بعد كي تكوني déjà خادمه بالماشينه تشوفي كيفاش يخرج هذوك الرواسب. Bon هنا هاني راح نستعمل كي تشريها في الكارطون ديما يعطيوك cadeau معاها هادوما deux paquets قهوة، وحده café lent وحده اسبريسو، و deux paquets كابوتشينو ميلكا، ولا تلقاي معاها un paquet ميلكا و un paquet حليب باش تخدمي به الميلك شيك. انا دركا راح نسيي une capsule معاكم، نجرب ندير قهوة قدام صديقاتي. machine هذه كاين اللي يعرفها وكاين اللي مازال ما شراش منها وكاين اللي يخمم يشري منها، علاش لا، خلي يشوف هذا ال review احسن. هنايا استعملت معاها كابوتشينو ميلكا ماكسويل. هنايا تضغطي على هاد الزر، نحبها بس تعطي goût مميز للقهوة. هذا هو الصوت اللي يديرو la machine يتخرج القهوة. كما تشوفوها la texture تاع القهوة ملاحة مع الرغوه. وهنا القهوة تاعي راهي جاهزة. شهيتكم في الجنة حبيباتي. أنا صراحة والله قهوجية لدرجة والله. إن شاء الله يكون هذا ال review عجبكم. سلام.